السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وافل كروشيه. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض فيديو جديد بغرزة جديدة سهلة جدا وبسيطة. زي ما اتعودنا مع بعض بنبدأ الفيديو بتاعنا يا اما بعدد زوجي او بعدد فردي من الغرز. تمام. في العينة دي هعمل معاكم عدد فردي، هتكون معاكم عبارة عن 27 سلسلة. خلصت 27 سلسلة، بعد 3 سلاسل، بدخل في التالتة بعمل فيها عمود بلفة اهو، واللي بعدها عمود بلفة لحد نهاية الصف عمود بلفة. خلصت الصف الاول اللي هو عبارة عن عمود بلفة، هرتفع 4 سلاسل، هلف الشغل، بدخل في اول فراغ بيقابلني او في اول سلسلة بتقابلني هعمل فيها عمود بلفة، ارتفع سلسلتين، هسيب تحتها سلسلتين، هدخل في التالتة هعمل فيها غرزة حشو، هرتفع معاكم سلسلتين، هسيب تحتها سلسلتين، هدخل اعمل فيها عمود بلفة سلسلة، عمود بلفة سلسلتين، اسيب تحتها سلسلتين، وهدخل اعمل فيها غرزة حشو. يبقى انا التسلسل بتاعي هيبقى عبارة عن غرزة حشو سلسلتين، اسيب تحتهم سلسلتين، هدخل في التالتة اعمل فيها عمودين، عمود بلفة سلسلة، عمود بلفة سلسلتين، غرزة حشو. تمام كده لحد نهاية الصف. طبعا وصلت لنهاية الصف بتاعي، ارتفع سلسلتين والف الشغل، وبخش في اول فراغ بيقابلني بعمل فيه غرزة كلاستر عبارة عن لفتين اتنين بس، بخرج منهم وبعد كده ارجع اخد لفة واخرج من اللفتين الباقيين وارتفع سلسلتين، وباجي في الفراغ اللي هو بين العمودين اللي بعدهم هشتغل فيها 3 عقد كلاستر، بين كل عقد كلاستر والتانية بسيب سلسلتين. تمام. اهو
هاجي برضو في الحرف الفي اللي بعدها او في الفراغ اللي ما بين العمودين هعمل 3 عقدة كلاستر، بسيب بين كل عقدة كلاستر والتانية سلسلتين لحد نهاية الصف. هنا هبدأ صف جديد، هرتفع 3 سلاسل وبلف الشغل وببدأ ادخل في كل فراغ يقابلني هعمل فيه عمود بلفة سلسلة، عمود بلفة سلسلة. تمام، يبقى انا الصف ده بعمل فيه ايه؟ بعمل فيه عمود بلفة سلسلة، عمود بلفة سلسلة لحد نهاية الصف بتاعي كله. تمام، اهو في اول فراغ عمود بلفة سلسلة، الفراغ اللي بعده عمود بلفة سلسلة لحد ما اخلص الصف كله. طبعا خلصت الصف بتاعي، هبدأ بقى ان انا اكرر العينة بتاعتي كلها من اول وجديد تاني. يعني ايه؟ يعني هشتغل عمود بلفة صف كامل، ارتفع تاني عمود سلسلتين، عمود سلسلتين غرزة حشو، هرجع بعدها اشتغل عقدة الكلاستر، بعدها هشتغل اللي هو عمود سلسلة عمود سلسلة. ده لحد ما اخلص العينة بتاعتي او اخلص الشغل بتاعي، هيكون نفس التسلسل ده لحد ما اخلص العينة بتاعتي. هنا بكرر معاكم اول صف اهو اللي هو عبارة عن عمود بلفة، بدخل فوق كل سلسلة بعمل فيها عمود بلفة. طبعا زي ما قلتلكوا اكرر نفس الصفوف بتاعتي. هنا اكرر الصف التاني اللي هو عبارة عن ارتفع 4 سلاسل واخش في اول فراغ اعمل فيه عمود بلفة، بعدها سلسلتين، اسيب تحتهم سلسلتين، ادخل اعمل غرزة حشو سلسلتين،
اسيب تحتهم سلسلتين، ادخل في التالتة اعمل فيها عمود سلسلة عمود سلسلتين، وهكذا لحد ما اخلص الصف بتاعي، واكرر الصف التالت اللي بعده اللي هو عبارة عن غرزة الكلاستر، وارجع اكرر الصف الرابع لحد ما اخلص شغلي كله. هنا طبعا وصلت لنهاية العينة بتاعتي.
اتمنى يكون الفيديو عجبكم وتكونوا اتفرجتوا عليه لحد الاخر، وتكونوا استفدتوا ان شاء الله. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.